ما عليكم بدومي، بس شوف الشغلة الضامة لكم، تدرون شنو هي؟ هسه اطلع لكم اياها، بعد خلينا نلبس غراضي. شلونها؟ بويا شنو هذا؟ وين كان بوقت داعش؟ شو خلصهم خلاص؟ يلا راح اجربه بالوادم. شو؟ يا ابويا بالمكان. وي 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 وي، شوف المدى مالته يا ابويا، شنو هذا؟ هم طلعتوا؟ يعني خلينا نجرب بيكم يا ابويا، كلهم ما بطلقة واحدة. نروح الجماعة يساعدون قوطية. ايه ذولا قتلتهم. ما يشتغل هنا. ايه الدنيا حلوة اليوم. ما ادري ليش لازم اخبث من اشوف لواحد هيك. اوه. إيه. بالك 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 يا ابويا، فلشت الوادي. اليوم اطلع الكرك مالي، اوقف لي. وين اطلع لك البكته؟ تعال يمي. يا جويسم شنو؟ اوه. الشرطة وين كانت قبل؟ ولا افلت افلت افلت. يا شنو السالفه؟ خاطر الكعبه، مش بيكم ما شايفين؟ شرطي اقمز اقمز اقمز، راح بيا شرطي. شو جاكم ما تقلوا لي؟ جويسم مفاصلي، ما اقدر اركض، اي. على كثر ما تلعب ببجي مفاصلك مجيمه. اريد اراويكم بعد شغله، شوف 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 هاي شوف هاي. انا الطق، انا الحق، اشهق موت من اشهق. سجادة عندكم؟ خمس سجادة، شو القضية؟ هاي شنو هاي؟ تعالوا يا حيوانات، تعالوا تعالوا. خطية ذولا قتلهم شجعوا. يلا من يدنا علي؟ اي اثنين AK، يلا يلا تعال تعال، شكو واحدة كره كتلة هنا، انا بس اكره السقط الزعيم. تعالوا خلينا نجرب. اخي بدأ صبطني سجادة عندهم ولد الأوادم. فوت حالي سبايدر مان. يا ابوي هذا خطفني. حسن ايش بيه اخاف؟ نسيت انا سبايدر مان، ما يصير بيه شيء. خلنا نشيك يا يمه. ايش بيه اخاف؟ اخ..